اهلا بحضراتكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. والديكور النهارده زي ما حضراتكم شايفين قطيفه فانيليا لاتيه مع شرائح ستيل 3 سنتي ذهبي مع بديل خشب، ودي فكره جديده هتعجبكم جدا وممكن تنفذها على اي حائط. الحائط اللي عندنا ده يعني معدي ال6 متر، فاحنا فكرنا وعملنا له الديكور زي ما حضراتكم شايفين كده، طالع في منتهى الروعه. تعال نشوف هنعمله ازاي من البداية للنهاية، وأعرفك كل التكلفة بتاعته وكل حاجة انت ممكن تحتاجها في الفيديو ده هتعرفها، سواء انت كنت فني مبتدئ او عميل وعايز تعمل شغل. هتعرف تفاصيل كتيرة هتفيدك جدا. تابع الفيديو للآخر وان شاء الله يعجبكم. اول حاجة ببدأ احدد اماكن بديل الخشب زي ما حضراتكم شايفين كده، وبعد كده ببدأ بالقلم الفلوماستر الاسود ابدأ احدد الرسمة بتاعتي. طبعا انت هتشتغل بقلم رصاص لان انا شغال كده عشان اوضح لحضرتك. بعمل مثلث في نص الحائط وبعد كده ببدأ اخطط عليه التصميم بتاعي او الشكل اللي انا عايز اعمله. ده شكل عشوائي بس بيبقى شكله جميل جدا زي ما حضرتك شايف كده. ببدأ اخطط واخليه متناسق، يعني هو شغل عشوائي بس مش هعمل مثلث مثلا كبير جدا واعمل مثلث، لا احنا بنعمله بنظام ومنظم بحيث الشكل العام في الاخر تلاقيه متناسق. وزي ما حضرتك شفت، والستيل اللي هنعمله ده ستيل دفن، يعني هنضيف عليه معجون بحيث ان احنا نداريه جوه الحائط ويبقى شكله كويس جدا. زي ما حضرتك شايف بعد ما بخطط بعد كده باخد المقاس شريحة شريحة زي ما حضرتك شايف كده، وبجيب المقص اللي بيقطع الستيل وببدأ اقطع الشريحة على قد اللي انا عايزها، وبرجع اراجع وبخليها زيادة شوية عشان انا بخلي كل الستيل تحت الستيل الطروف. ببدأ اخد على الشريحة الرقم وعلى الحائط بحيث ان انا اعمل كل الشغل بتاعي وما اتلخبطش. الشريحة اللي بعملها برقمها على الحائط وبرقمها على الستيل وبركنها زي ما حضرتك شفت كده، بحيث ان انا عملت كل الحائط والستيل على بعضه وما اتلخبطش. كل ما اجي اثبت شريحة هلاقي رقمها ورقمها على الحائط، فالموضوع يبقى بسيط وسهل جدا. ودي تقريبا الحركة دي ممكن يكون محدش بيعملها اللي على القناة عندنا هنا. زي ما حضرتك شايف كده باخد مثلا رقم 7 وبعمله على الشريحة الستيل وبركن كده. انا خلصت الحائط بتاعي مرقمه. بجيب بقى رقم 1 او اي رقم مش تفرق وببدأ احط السيليكون العظم، السيليكون عظم تركي. ببدأ احط شكل زجزاج زي ما حضرتك شفت، وببدأ اثبت بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. بكمل شغل كل شريحة مكتوب رقمها بجيبها اضيفها في رقمها. بحط سيليكون عظم زجزاج وببدأ اثبتها بالتيب بتاعنا او اللزق زي ما حضراتكم شايفين. وانا بزود كام ملي كده بحيث لما اجي اضيف، يعني زي ما حضرتك شايف انا بضيف تحت العارضة اللي ماشية بحيث ما يبقاش في فاصل. لما اجي في الاخر تلاقي الستيل معدي على الستيل ومفيش فواصل بينهم. ببدأ اثبت كل شريحة ستيل انا بعملها بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا موضوع الارقام ده بيريحني جدا. انا لو عندي بديل الخشب 80 سنتي مثلا او 70 سنتي فانا بخليه 60 سنتي بس. بدخل بالستيل وبدخل بالقطيفة اللي هعملها على بديل الخشب، وبعد كده بركب بديل الخشب يدخل على الشغل مفيش مشكلة، احسن ما يبقى ناقص بعد كده. بالنسبة للأسعار والتكلفة، دول 10 شرايح ستيل أو 11 يعني في الحدود دي. يعني لو 10 ب30 جنيه الواحد يبقى 300 جنيه ستيل. كل حاجة هنشتغل فيها هحسبها لحضرتك بالظبط عشان تقدر تجمع الحائط ده يكلفك كام. وطبعا لو الحائط عندك أصغر هيبقى أقل. الحائط دوت واخد الستيل واخد واحدة سيليكون عظم تركي ب100 جنيه. طبعا انا هحسب لك كل حاجة انا بقولها وهجمع لك في الاخر التكلفة كلها كام. ببدأ اشيل الستيكر او اللزق اللي مثبتين عليه وبجيب معجون
وببدأ اساوي الحائط. طبعا الستيل ده عليه طبقة شفاف ستيكر، يعني هي بتتشال في الاخر عشان ما حدش يفتكر اللي هو الستيل ذهبي على كده، لا ده فيه طبقة حماية او ستيكر بيتشال في الاخر. طبعا بجيب المعجون وببدأ اسحب جنب الستيل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. انا ببدأ اساوي وادفن الستيل بحيث اللي هو ما يجرحش ايد حد او يبقى بارز، لا هو بيبقى في سوى الحيطة او اقل كمان من الحائط، بيبقى داخلي وشكله بيبقى شيك جدا. ببدأ اقفل الحائط اللي عندي بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. اي حرف ستيل ببدأ اسحبه معجون بالطريقة اللي حضرتك شايفها ديت. وطبعا هو سكينة واحدة مش بتنفع، يعني لان السكينة بتخس شوية المعجون فبيبدأ يبين بردك حرف الستيل. فبعد ما بندي السكينة اللي حضراتكم شايفينها دي بنبدأ ندي سكينة تانية تنعيم بحيث اللي احنا نتأكد اللي هو في سوى الحائط بالظبط. طبعا لو في اي رايش جنب الستيل من السيليكون بتشيله عشان ما يعملش بروز. واهم حاجة الزوايا وانت بتسحب تظبطها بحيث الزاوية او الفواصل اللي بتقابل بعض هي دي اللي بتبقى محتاجة معجون اكتر عشان تتساوى ببعض زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ اقفل كل الحائط وبعد كده ببدأ ادي سكينة تانية زي ما حضرتك شايف، والسكينة دي بتبقى تنعيم وتظبيط اكتر للحائط. بلف على الستيل كله بنفس الطريقة اللي انا بديله سكينة تانية، والسكينة دي طبعا بتبقى بتفيد جدا الشغل وبتخليه شكله شيك زي ما حضراتكم هتشوفوا. ببدأ اقفل كل الحائط بتاعي بنفس الطريقة كده. طبعا المعجونة نفس اللون، ممكن تكون حضراتكم مش واخدين بالكم منها قوي بس طبعا بتفرق جدا، يعني هي واضحة كده شوية وقدام حضرتك كده باين اللي هي بتنعم جدا الجزء بتاع الستيل وبتسويه بالحائط. وطبعا دي يعتبر افضل طريقة اللي انت تدي سكينتين، بس طبعا بعد ما بتأكد الحائط نشف. اي سيليكون بتلاقيه وانت بتشتغل لازم تشيله عشان ما يعملش خشونة او بروز. بعد كده بفصل كل الدخلات اللي داخله تحت بعض، يعني الستيل اللي داخل تحت بعضه ببدأ افصله من دلوقتي عشان لما اجي اشطب ما يضايقنيش واجي وانا بشيل الستيكر يبقى الموضوع سهل. بجيب صنفرة وببدأ اصنفر الستيل من فوق الستيل وجنب الستيل، بس مش بصنفر على الستيل عشان ما يشيلش الستيكر. زي ما حضرتك شايف كده بمشي جنب الستيل وانعم الحرف بتاع المعجون وانعم المعجونة بالطريقة اللي حضراتكم شايفها دي. والصنفرة دي مهمة جدا لازم تهتم بيها عشان هي اللي بتظبط الشغل. بعد كده بجيب بلاستيك مط 70 وببدأ ادي وش اللون بتاعي اللون الفانيليا لاتيه. ببدأ اخد الاول فرشة وبعد كده بعد ما باخد فرشة ببدأ بالرولة ابدأ ادهن الحائط بالطريقة اللي حضراتكم هتشوفوها. طبعا مهم الوش اللي انت بتديله دوت يكون وش شحم شوية ما يكونش خفيف علشان يستر، ولما تيجي تعمل القطيفة يكون الحائط يعني ساطر كده وما يكونش فيه اي حاجة من المعجون باينة، بحيث لما انت تيجي تعمل القطيفة تكون تحتها لون صريح ما يكونش لون خفيف وتقدر تخدم الحائط. طبعا بجيب اللون القطيفة وقطيفة GLC. GLC طبعا حاجة محترمة. ببدأ اجيبها نفس اللون يعتبر بتاع الارضية وببدأ ادي وش خفيف. طبعا بخفه بنسبة كبيرة اكتر من 50% او 60-70% كمان، وبدي وش خفيف عشان لما اجي اعمل القطيفة. طبعا كل واحد ليه طريقة، في ناس بتعملها على طول القطيفة مفيش مشكلة، يعني انت تشتغل بالطريقة اللي رايحك
اللي تريحك وتطلع الشغل كويس. انا بالنسبة لي شايف دي افضل. ممكن حد تاني يكون بيقطع القطيفة او بيشتغل بيكويها على طول. كل واحد طبعا بيشتغل بالطريقة اللي تريحه. المهم في الاخر اللي انت تعمل شكل كويس وشيك. بتبدأ بعد كده القطيفة وهي تقيلة بترمي زي ما حضرتك هتشوف كده. يعني انا هحاول اوضح لكم في الجزء ده. طبعا انا باخد بقى لما بشتغل في الستيل زي كده باخد مثلث او جزء عشان ما يعملش لحمات مني. يعني انا بحدد الجزء ده وبحط فيه القطيفة تقيلة وببدأ زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ اكويها واعمل التأثير بتاعها. طبعا الحائط ده واخد جالون قطيفة ب900 جنيه. طبعا عشان حائط كبير شوية، لكن انت لو حائط اصغر هياخد 2 كيلو قطيفة. الجالون في رينج 900 جنيه. طبعا الاسعار اللي بقول لحضرتك عليها دي بتفرق حاجات بسيطة اقل اكتر حسب بقى المكان بس هو دي بتبقى اقرب حاجة للسعر. يعني حد بيبدأ يرمي في الجزء اللي هو زي مثلث كده او اي جزء بقى متحدد بالستيل بيبدأ، والتاني بيبدأ يكوي ويقطع. طبعا لما بتيجي تعمل كده بتسيبه يشد شوية زي اللي انا خلصتها ديت، وبرجع اعمل التأثير عليها تاني او اكويها تاني بحيث ان انا اعمل قطيفة مش يعني مش لطشات كبيرة او تأثيرات كبيرة. لا، انا بضيق التأثير بحيث اللي هو يدينا شكل اشيك وشكل منظم. وببدأ اعيد على الجزء زي ما حضراتكم شايفين. كل ما بيبدأ ينشف شوية كل ما بيدينا شكل افضل. عشان كده بشتغل في جزء تاني وارجع تاني اعيد عليه زي ما حضراتكم شايفين كده. بيدينا تأثير صغير وبيبقى شكله جميل. طبعا مع الإضاءة والكلام ده كله بتفرق جدا. ببدأ يعني اخلص جزء زي ما حضرتك شايف كده. يعني هي طبعا على الطبيعة باينة اجمل من كده كمان، بس على ما اعتقد هي واضحة بالنسبة لكم. زي ما حضرتك شايف كده بتبدأ تعمل جزء وترجع تكوي فيه تاني او تعمل تأثير فيه وتسيبه وتروح لجزء تاني. لان القطيفة كل ما بتبدأ تشد شوية كل ما بتديلك شكل افضل في الفينش بتاعها. وكل ما بتكون طبعا القطيفة تقيلة، يعني دهان القطيفة كل ما بيكون تقيل شوية كل ما بيديلك تأثير على الحائط افضل. واهم حاجة انت بتشتغل بتلف بالمالك كده بس يعني بتسيبه يشد شوية وبترجع تعيد عليه تاني. الموضوع ده بيفرق جدا، مش بتخلصه مرة واحدة. يعني انت لو عملت كده بتسيبه دقيقتين قبل ما تعمل جزء تاني وترجع له زي ما حضراتكم شايفين يكون شد، بحيث ان انا اعمل الحائط كله مية واحدة وشكل واحد ما يكونش فيه اجزاء مختلفة. البداية اللي بتعملها في كل جزء هي اللي بتعملها في الحائط كله. بعد كده ببدأ اقيس الشريحة بديل الخشب واحددها واقطعها بالصاروخ زي ما حضراتكم شايفين كده. وبراجع المقاس وبحط سيليكون على ظهر بديل الخشب وببدأ اثبت الشريحة. طبعا بديل الخشب ده في حدود 310 او 320 جنيه. فاحنا حاطين في الحائط ده 8 شرايح. ال8 شرايح في حدود 2560. طبعا انت لو عايز تعمل اقل من 8 مفيش مشكلة، عايز تعمل اكتر دي حسب يعني من وجهة نظرك وانت اللي قاعد في المكان اللي يناسب ليك ايه. بس طبعا لو حائط اصغر من ده هيبقى اقل من 8 شرايح. ال8 شرايح واخدين سيليكون ب500 جنيه هما والستيل. يعني واخدين 4 انابيب سيليكون والستيل واخد واحدة يبقى 5. قبل ما نشيل الستيكر زي ما حضرتك شايف هقول لك الحائط ده اتكلف قد ايه. الستيل 300 جنيه وبديل الخشب 2560. السيليكون 500 جنيه 5 انبوبة سيليكون. القطيفة 900 جنيه. يعني الحائط ده في حدود 4200 او 4260 بالظبط. يعني دي تكلفة كل الخامات بالقطيفة ببديل الخشب. وهي الفكرة جديدة. طبعا انت لو عندك حائط اصغر هيتكلف اقل
بس انت كده بتقدر تحدد التكلفة لأي حائط بالنسبة لك هتبقى قد ايه. موضوع بكام بقى المصنعية والكلام ده، كل فني هو اللي بيشتغل، هو اللي يحدد، لان مفيش حد سعره زي التاني. انا كنت بقول اسعار بعد كده، يعني انا شايف اللي يجي يشتغل هو اللي هيحدد السعر، ودي افضل حاجة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، وزي ما حضراتكم شايفين الشكل روعة جدا وعلى الطبيعة في منتهى الجمال. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تبخلش علينا بلايك، لان اللايك بيفرق معانا جدا. ولو انت مش مشترك معانا في القناة، تابع القناة، لان احنا بنعمل افكار جديدة وافكار كتيرة، وان شاء الله تستفاد منها. اشوفكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.